السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. لا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الفائزون والفائزات بالديفي 24 عن الفرص والمميزات السانحة التي ممكن أن يتمتع بها الفائزون بالقرعة، ونؤكد الذين أتمموا الإجراءات إلى الأخير وتحصلوا على الفيزا بسلام. هنا أكيد أنه البعض من هؤلاء المتحصلون على فيزا القرعة ليس لديهم فكرة عن المميزات والفرص المتاحة ما بعد الحصول على فيزا القرعة الأمريكية، وكذلك ليس هناك من فكرة لديهم عن الأشياء المهمة التي ممكن أن يتمتعوا بها عند دخولهم إلى الولايات المتحدة. وأكيد أن هناك البعض الآخر من الفائزين أتمموا إجراءاتهم إلى الأخير وتحصلوا على الفيزا ولديهم فكرة، أي أنهم يعرفون كل ما هي صغيرة وكبيرة تتعلق بالمميزات والفرص التي ممكن أن يتمتع بها المهاجر أو الفائز ما بعد حصوله على فيزا القرعة الأمريكية. إذن هنا على العموم نجيب للتبيان للتأكيد والنصيحة على كل معلومة مهمة يبحث عليها المقبلون على الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية، ونخص بالذكر الذين تحصلوا على الفيزا بسلام. إذن كل من يحصل على الفيزا ويدخل عن طريق القرعة إلى أمريكا فيحق له الإقامة الدائمة القانونية، والتي تعنى بالحصول على الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء، وكذلك السوشيال سيكوريتي. وكذلك نؤكد يحق له الحق في العمل بحرية، ونؤكد سواء لديه شهادة أو تكوين أو خبرة بدون شهادة في أيتها مهنة ووظيفة، ممكن لهذا المعني بالأمر الذي تحصل على الفيزا عن طريق القرعة أن يشتغل بحرية بالولايات المتحدة، وله الحق في التمتع بحقوقه المكتملة. ونؤكد الواجب الذي يتقاضاه من عمله بكامل الحقوق المعمول بها في مجال التشغيل والعمل الوظيفي بالولايات المتحدة الأمريكية، هذا من جهة لكي تعرفوا بأنه الحق في العمل هو موجود ومتوفر لكل من سوف يحصل على فيزا القرعة الأمريكية. فقط يجب على المعني بالأمر أن يبحث عن العمل داخل الأراضي الأمريكية، لأنه هذا واجب عليه لطلب الحصول على عمل، وإن شاء الله فرص العمل هي متوفرة بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل كذلك يحق لهذا الفائز الذي تحصل على الفيزا له الحق في السكن، سواء كراء أو استئجار شقة، أو شراء مثلا سكن أو عقار، شقة أو بيت، على حسب ظروف كل معني بالأمر منكم. فعندما يتحصل المهاجر عن طريق القرعة على الجرين كارد يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يبحث عن سكن بأريحية، لأنه يحسب مقيم قانوني شرعي ويحق له هذا في أي ولاية شاء. وكذلك يحق للفائز الذي تحصل على الفيزا ودخل بها إلى أمريكا ما بعد أشهر أو سنوات معدودة يحق له طلب اقتراض سلف من البنك، وهذا بالطبع نزيد عليه ممكن له فتح حساب بنكي يخصه مستقبلا عند حصوله على الجرين كارد. والأبناك المعنية بالمعاملة مع المهاجرين هي متوفرة على العموم بالولايات المتحدة. أسماء الأبناك هي مختلفة في الولايات ال50.
كذلك نؤكد بأنه على كل من هو مهاجر إذا أراد أن يقترض مالا من بنك، فهنا ننصح في حالة الوجوب أو في حالة الاحتياج فقط، لا ننصح بالاقتراض من الأبناك الأمريكية. هذا بالطبع لي النصيحة، ولكم واسع النظر في هذه النقاط التي أكدنا عليها وبالتوفيق. كذلك يحق بالنسبة لهذا المهاجر عند دخوله إلى الولايات المتحدة الأمريكية وتحصله بالطبع على الفيزا، يحق له شراء سيارة، سواء سيارة جديدة أو سيارة مستعملة على حسب ظروفه المادية. وكذلك هناك الحق له في عمل مشروع في حالة لديه رأس مال مهم، ممكن له أن يستثمر أمواله داخل الولايات المتحدة، والمشاريع هي تختلف، وكذلك رؤوس الأموال كذلك تختلف. ونؤكد كل مهاجر يعرف المناسب له أو المشروع المناسب له الذي يريد استثمار أمواله فيه بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل كذلك إلى نقطة مهمة، وهي الحق في الضمان الاجتماعي للفائز الذي تحصل على فيزا القرعة الأمريكية. عندما يدخل إلى الولايات المتحدة له الحق في الضمان الاجتماعي، سواء كان عازبا أي منفردا أو متزوج لديه أبناء أو ليس لديه أبناء. وكذلك يحق له الحق في التعليم والتكوين والدراسة، سواء للمهاجر نفسه أو أسرته التي هي مقيمة معه، يحق لهم هذا. وقانون الهجرة الأمريكي بالطبع يخول الحق لكل من هو دخل سواء عن طريق القرعة الأمريكية أو دخل بصفة مهاجر قانوني. على العموم يحق لهم كما ذكرنا الحق في التكوين والدراسة والتعليم داخل الولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل كذلك إلى الحق في طلب المساعدة من الحكومة الأمريكية، ونؤكد هنا للإشارة هذه المساعدة المطلوبة هي مختلفة، وهنا تعنى بالمهاجر الذي هو قد دخل عن طريق القرعة الأمريكية، أي تحصل على الفيزا وأراد مساعدة من الحكومة الأمريكية. إذا نؤكد بالنسبة لهذه المساعدة تمنح فقط للذي يستحقها، فقط للتأكيد ونسطر عليها، ليس من هب ودب يطلب المساعدة من الحكومة الأمريكية. إذا المساعدة فقط تمنح على حسب ظروف المهاجر، ينظر إلى عمله ودخله السنوي، هل له عائلة، ينظر إلى مسكنه، وهناك أشياء أخرى تنظر لها الحكومة الأمريكية. وبالطبع عندما يتضح لها بأن هذا المهاجر يستحق المساعدة، بالطبع سوف تمنح له هذه المساعدة. في حالة أنه لا يستحقها وهو يعيش عيشا كريما بدون أن يطلب مساعدة من الحكومة الأمريكية، فهذا لن تمنح له هذه المساعدة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وأشكال المساعدة المقدمة من طرف الحكومة الأمريكية للمهاجرين هي مختلفة، وتمنح لكل مهاجر وظروفه ووضعه. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وإذا أردتم أن تستفيدوا أكثر وأكثر فيما يتعلق بالمساعدات التي تمنح من طرف الحكومة إلى المهاجر بأمريكا، فممكن أن تعودوا إلى برامج عبر القناة وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وهناك معلومات مهمة سبق أنني قد قمت بطرحها عبر القناة. كذلك يحق للمهاجر الذي تحصل على فيزا القرعة الأمريكية تقديم طلب لم شمل للأزواج والأبناء، سواء أقل أو فوق من 21 سنة غير متزوجين. هذا في حالة أن المهاجر عند هجرته إلى أمريكا كان عازبا وتزوج مستقبلا، فهذا يحق له ومخول له من طرف قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بالتقديم على لم شمل أهله سواء الزوجة والأطفال. هذا بالطبع لا يمنع ويحق له هذا.
وكذلك نؤكد ممكن أن يطرح التساؤل عن لم شمل الوالدين والإخوة عن طريق يعني المهاجر الذي هاجر عن طريق القرى الأمريكية. هنا نؤكد بالنسبة لم شمل الوالدين والإخوة متى ممكن أن نقوم بلم شملهم؟ عندما نقيم 5 سنوات بأمريكا، وكذلك ما بعد هذه ال5 سنوات بالطبع سوف نقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. آنذاك ممكن أن يقوم يعني هذا المهاجر الذي دخل عن طريق القرعة بلم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا مخول له من طرف قانون الهجرة الأمريكي. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. ونؤكد بالنسبة للذي هو متزوج مثلا فائز بالقرعة الأمريكية، فيحق له أن يقوم يعني بإرفاق معه الزوجة وأبنائه الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. في حالة أن الفائز تحصل على الفيزا وهو متزوج ولديه أبناء أعمار يعني تقل عن 21 سنة، فممكن أن يرفق معه الزوجة أو الأطفال أو الأبناء الذين تقل أعمارهم عن 21 سنة. وننتقل إلى الحق كذلك لهذا الفائز الذي تحصل على الفيزا عند دخوله إلى أمريكا. الحق له للانتقال من ولاية إلى ولاية أخرى، هذا لا يمنع. وبالطبع هناك 50 ولاية ممكن لهذا المهاجر. مثلا أقام يعني سنة بولاية باسمها، مثلا أقام بولاية نيويورك ويريد الانتقال إلى ولاية تكساس مثلا، فممكن له هذا ومخول له من طرف قانون الهجرة الأمريكي. وبالطبع ممكن أن ينتقل في أي وقت، هذا مخول له ليس بالمشكل، لأنه هناك بعض المهاجرين ممكن الولاية التي توجه لها في الوهلة الأولى لم تناسب وضعه، مثلا لم يجد فرص عمل متوفرة وهو إلى غير ذلك، ربما أسعار المعيشة يعني باهظة الثمن بها، مما يجعل أو يستدعي منه أن ينتقل إلى ولاية أخرى. وبالطبع كما وضحنا قانون الهجرة الأمريكي يخول له هذا ليس بالمشكل. كذلك يحق لكل من هو تحصل على فيزا القرعة الأمريكية عند دخوله إلى أمريكا الحق له للسفر لبلده، أي يعود لبلده، شرط أن يحترم القانون الساري المفعول فيما يتعلق بالخروج والدخول من الولايات المتحدة إلى بلده. وكذلك لازم أن يحترم الوقت المحدد لأجل الحفاظ على الإقامة المحترمة والعمل على طلب الجنسية الأمريكية ما بعد يعني 5 سنوات. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. للتأكيد من جديد، يحق للذي هو تحصل على فيزا القرعة الأمريكية أن يسافر خارج الولايات المتحدة، ولكن نؤكد لازم أن نجد أولا معه الجرين كارد ويحترم يعني القانون الموضوع في هذه الجرين كارد، وكذلك هناك مدة لازم أن يحترمها في حالة خروجه من أمريكا سواء في بلده الأم أو في بلد آخر، ثم عليه العودة إلى الولايات المتحدة لأجل الحفاظ على الوقت المهم والمناسب لطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. بالطبع لأن طلب الجنسية الأمريكية ما بعد الجرين كارد هو مقصر في الوقت الذي هو ما بين حصولنا على الجرين كارد وما بين طلبنا للحصول على الجنسية الأمريكية. بالطبع المهاجر الذي يهاجر عبر يعني القرعة الأمريكية، قانون الهجرة الأمريكي يخول له طلب الجنسية ما بعد 5 سنوات. أما بالنسبة للذي مثلا هو متزوج من أجنبية أو مثلا متزوجة من أجنبي أمريكي، فهؤلاء يحق لهم الحصول على الجنسية ما بعد 3 سنوات. هذا هو الفارق. إذا نقطة مهمة وضحناها لكم، أتمنى أن تكون واضحة فيما يتعلق بالسفر ما بعد الحصول على فيزا القرعة الأمريكية والدخول بها إلى أمريكا. كذلك هناك نقطة مهمة، الحق في ممارسة الحق الطبيعي
وهنا نؤكد ما هو يتمتع به المواطن الأمريكي على كل الأصعدة. ويجب على المهاجر عن طريق القرعة أن يحسب نفسه بأنه أصبح مقيما قانونيا شرعيا، له الحق في كل ما هو وضحناه لكم، ويجب المحافظة على الإقامة باحترام. ونؤكد لازم على المهاجرين أن لا يخرقوا النظام المعمول به من طرف قانون الهجرة وشؤون الهجرة، أي على المهاجر القانوني المقيم بأمريكا أن يحترم بنود الإقامة عامة، وهنا نؤكد على الجرين كارد بدون خرق أي بند بها، ويلتزم الاحترام الكامل للإقامة المعنية بالجرين كارد في كل الأوقات بدون أنه يقع في المحظور. مثلا يستغل المهاجر هذه الإقامة التي منحت له من طرف الحكومة الأمريكية في التجارة الغير المرغوب والغير مشروعة والغير القانونية، مثلا المتاجرة في المخدرات، مثلا يخرق مثلا قانون احترام الآخر، السكر العلني، تعنيف الأسرة، إلى غير ذلك من الخروقات المرفوضة والغير مرغوب فيها بالولايات المتحدة الأمريكية. لكي بالطبع هذا المهاجر إذا احترم إقامته بكل قوانينها وبنودها، إن شاء الله ممكن أنه يتفادى الترحيل إلى وطنه الأم. وممكن أنه في حالة لم يحترم قانون الهجرة الأمريكي ممكن أنه تسحب منه الإقامة التي تحصل عليها. ولكن إذا حافظ على إقامته كمهاجر قانوني شرعي محترم فسوف يتمتع بحقه مكتمل، لا ينقصه شيء من الفرص والمميزات التي ممكن أن يجدها كل من هو متحصل منكم على فيزا القرعة الأمريكية. وبالطبع كلكم والحمد لله تبحثون على أمن، تبحثون على استقرار، تبحثون على فرص ومميزات تخول لكم إن شاء الله ضمان مستقبلكم بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن يجب عليكم اغتنام كل الفرص والمميزات يعني المواسية التي ذكرناها لكم، وهناك يعني مميزات أخرى لم نذكرها لكم، ولكن ذكرنا لكم المهم الذي ممكن هو واضح لكم في البرنامج. إذن اشتغلوا على كل ما هي صغيرة وكبيرة تتعلق بهجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وإن شاء الله سوف تجدوا بأن أمريكا سوف تستقبلكم بصدر رحب، لأنه كل من هو مقيم إقامة قانونية بالولايات المتحدة ممكن أن يحقق الكثير والكثير من المبتغى والمراد. ونتمنى لكم جميعا التوفيق. وفي حالة أنه تحصلتم على الفيزا، فبالنسبة للحصول على الجرين كارد عند دخولكم إلى الولايات المتحدة قد يختلف استلامها من ولاية إلى ولاية أخرى، مسألة وقت، وإن شاء الله سوف تستلموا البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد والسوشيال بالعنوان الذي أنتم إن شاء الله لديكم وجهة له. وننصح بأنه لا تشتغلوا أو تعملوا إلا عندما تتحصلوا على يعني الجرين كارد التي تخصكم. هذا للنصيحة، لأنه في حالة اشتغلت أو اشتغلت في عمل وبالطبع الجرين كارد ليست معكم يعني في بداية وجهتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية أي عند دخولكم إلى أمريكا، هنا هذا يعتبر خرق قانون هجرة. إذن عندما تتحصلوا على الجرين كارد آنذاك ممكن أن تبحثوا عن عمل، ممكن أنكم تبحثوا عن سكن، وإن شاء الله أموركم تمام. وهذا للنصيحة. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة
محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.